السلام عليكم les amis، مرحبا بكم toujours، صحة فطوركم، toujours مع بازار ساجة. جديد دخلتنا بزاف، دخلونا بزاف les modèles تاع صنادل تاع بنات، صبابط تاع الولاد. راح نوريكم لمحة خفيفة عليهم، غدوة نحط لكم les photos تاع les modèles كامل. صندالة في البنات صغار، prix باهي بالبزاف، هاي prix روعة ما شاء الله. فيها trois couleurs، ال noir تاعها باهية بالبزاف، موديل شباب بزاف، la semelle تاعو مليحة. هاي تيان محبوبة الجزائريين، محبوبة الأطفال الصغار. تيان فيها بزاف les couleurs، دوك نوصلو ليها. كاينة في النايك، هاي في ال plat، حاجة شابة بزاف باهية. نوريوكم لمحة خفيفة ومن بعد نحط لكم les photos تاع les modèles. هاي des motifs ما شاء الله، هذه ب scratch تاعها ب scratch. عندنا les Air Max، هاي هذه la pointure صغيرة، درنا لها prix باهي بالبزاف خاوتي. finition ما شاء الله، la finition تاعها روعة بالبزاف، فيها les couleurs en plus. New Balance، New Balance هذه جاية شغل فدة، حاجة باهية بزاف خاوتي. ما تنساوناش برك بارطاجيونا ال live. مرحبا بكم في بازار سجا، دائما كالعادة سوما ما شاء الله، les qualités روعة ما شاء الله. لحقنا للتيان محبوبة الجزائريين، جبنا لكم تيان في شباب خاوتي، مرحبا بكم. تيان ما شاء الله فيها quatre couleurs، كل تا موديل فيه quatre couleurs. La couleur تاعها تبدل، باهية بالبزاف. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، مرحبا بكم في بازار ساجة. تيان في الشباب باهية بالبزاف. عاودنا ولينا ل les Air Max، فيها des couleurs ما شاء الله. شوف ديك la couleur، شوف حاجة باهية بالبزاف. هذه les Air Max فيها quatre couleurs، هامني couleurs تاع. هذه la couleur ثاني باهية، ها باهية بالبزاف، حاجة ما شاء الله. زدنا جبنا لكم البرادا في البارا، هذه هبال على بالك، هذه في الهبال، برادا في البارا، حاجة باهية بالبزاف. ال prix تاعها raisonnable، la matière. تفضلوا لينا للبازار تشوفوا les qualités اللي عندنا، les modèles اللي عندنا. هذه خاوتي البرادا جبناها لكم في matière باهية، la matière تاعها هي الصح. La matière خاطر يختلفوا les matières تاع البرادا. البرادا في deuxième couleur، هذه بالنسبة la couleur صغيرة، ال pointure صغيرة، فيها deux couleurs، حاجة ما شاء الله. ال prix تاعها راه raisonnable الاخر خلاص. هذه ال pointure الكبيرة، هذه كيما يقولوا ال pointure الكبيرة، حاجة باهية بزاف، la finition تاعها باهية بزاف. مرحبا بكم خوتي في بازار سجا، كالعادة السلعة والسومة هي اللي تهدر، السومة هي اللي تهدر. تيان في الزوم، فيها les couleurs، حاجة باهية بالبزاف. بارطاجيونا ال live خاوتي، مرحبا بكم في بازار سجا. السعر تاع تيان حبيبي، بعث لي ال capture d'écran، دير capture d'écran كيما راهي، ابعث لي في ال page نعطيك ال prix تاعها. حاجة ما شاء الله بالبزاف، désolé ما نقدرش نقول لك ال prix تاعها في ال live. عاودنا ولينا للتيان محبوبة الجزائريين، finition باهية، هذه ما تتقشرش، هذه ما تتقشرش، نقولو نعاودو نذكرو، هذه ما تتقشرش. كاين بزاف اللي يقول لك تتقشر، هذه ما تتقشرش. نروحو لل couleur الاخرى في ال blanc، النايك تاعها في ال blanc، حاجة باهية بزاف، حاجة ما شاء الله. يبارك فيكم انتي، يعيشك ربي يحفظك. بارطاجيونا ال live خوتي، مرحبا بكم. هذه جاية بال doré، باهية بالبزاف. الصندالة في الموديل هذا ثاني جديد باهي، حاجة ما شاء الله. la semelle تاعو روعة، la semelle داخل باهية بالبزاف. en plus de ça فيها عفسة باهية، تقول l'alerte تاع la police. عاودو نوليو للصندالة، ال motif الاخر كاينه هذه اللي جاية فيها رباط هنا بابيون باهيه، وكاينه اللي جاية فيها بابيون ها ب les couleurs، ها عفسه باهيه بالبزاف. مرحبا بكم خاوتي في بازار سجا. هذه New Balance بالنسبة لل pointure صايرة، ال matière تاعها راهي هنا دا في الدا، ها حاجة باهيه بزاف. فيها trois couleurs، كاينه noir، كاينه ال gris، ال gris تاعها ثاني باهيه بالبزاف. خاوتي مرحبا بكم. يبارك فيك خويا فواز، عايشك خويا العزيز. راني نستنى فيك تجيك ما تدير الولادة، ارواح ما تنساش، راهم كامل جوليه، مازلت انت فواز. مرحبا بكم خاوتي، ها سلعه ما شاء الله. نزيد نديرو لمحه على اللي مازالت السلعة، مازالت السلعة. ها Air Max في ال pointure الكبيرة. مرحبا بكم. Air Max هذه باهيه بالبزاف. مرحبا بكم، ارواح فواز، مرحبا بك خويا العزيز. البيما هذه سينما، ها بيما حاجة باهيه بزاف. كاين في ال plat simple، ها بالنسبة للولاد صغار في ال plat simple حاجة شابه بزاف. ها كاينه كوتشي هذه تاع البنات، بدينا نلحقوا les modèles تاع البنات، كاين بزاف les modèles خاوتي. مرحبا بكم. راني دوك نوريكم لمحه خفيفة برك على السلعة اللي جاتنا جديدة. ها New Balance في الدار، هذه New Balance في الدار. New Balance جبنا منها بزاف les motifs. كاينه البيما هذه حاجة باهيه بزاف، ها la semelle هي صح خاوتي. les prix راهم raisonnables بالبزاف. هذه في البيما، هذه في الريبوك، هذه الريبوك باهيه، ها couleur تاعها ما شاء الله، ها couleur تاعها روعه باهيه بالبزاف. هذه نفسها البيما، هذه نفسها البيما Air Max الكبيرة، ها فيها des couleurs ما شاء الله خاوتي، des couleurs روعه بالبزاف. وحاجه هذه la couleur بالنسبة لهذه la couleur باهيه بزاف، ها روعه ما شاء الله خاوتي. راهي السلعة كاينه بالبز بقوة ان شاء الله. زورونا، مرحبا بكم، تفضلوا للبازار. ها البراده ال pointure الكبيرة من 36 ل 39 ب prix باهي. ها مرحبا بكم خاوتي بالبراده، وفرنا لكم les prix raisonnables dernier prix. مرحبا بكم خاوتي، كاين بزاف les matières، تفضلوا لينا للبازار. بازار سلعه، بازار ساجة، سلعه وسومه. مرحبا بكم خاوتي، تشرفونا بالزيارة تاعكم. bon هذا الختام تاع ال live، انتظرونا غدوه ان شاء الله، نعطيو لكم نحط لكم في ال page غدوه ان شاء الله، نحط لكم في ال page les prix و les modèles و les photos تاعو، les modèles كامل، الصباط اللي جاب les couleurs تاعو. مرحبا بكم خاوتي، صحة صوركم. القفطان تاع 600 اختي، قفطان تاع ابعثي لي في الماسنجر تاع ال page، نبعث لك les photos تاع القفطان تاع 600 اختي. d'accord، مرحبا بكم خاوتي، صحة صوركم، تصبحوا على خير.